السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. المشاهدين ديالي، المشاهدات تاوعي، تبارك الله عليكم وما شاء الله عليكم، وربي يسهل عليكم وربي يحفظكم وربي يخليكم ليا. المشاهدين ديالي، المشاهدات تاوعي، معكم الحاجة سعيدة الصحراوية الروحانية. يا سلام، اللي كتحبكم واللي كتبغيكم، صاحبة قناة بن منصور باب الخير، قناة بن منصور باب الخير، اللي كيجي منها غير الخير والتيسير والرزق الكثير. المشاهدين ديالي، المشاهدات تاوعي، توحشتكم وكنحبكم وكنبغيكم وكنموت عليكم داخل الوطن وخارج الوطن. راه الا شفتوني غبت عليكم المشاهدين، عرفوني راني غبت عليكم باش نجيب لكم شي حاجة اللي هي علاجية وصحية وزوينة، وكتحيد لكم الطاقة السلبية، وكتحيد لكم العكوسات، وكتحيد لكم السحر، وكتحيد لكم النحوسات وفك العقاد، والحمد لله زيادة في الرزق وفي التيسير وفي الرزق. علاش كنقول لكم زيادة في الرزق؟ بإذن الله زيادة في الرزق. علاش؟ ماشي هذا الشيء اللي حطيت لكم. زيادة في الرزق ملي تتحيدوا العكوسات وتتحيد الطاقة السلبية من الدار، وكيتحيد العقاد، وكتحيد السحر، وكتحيد الحاسد، وكتحيد العين، ربي تبارك وتعالى كيجيب التيسير وكيجيب الرزق، وتيجيب اللي فيها الرزق وتيجيب اللي فيها التيسير. سمعتوا؟ هانتوما المشاهدين ديالي، جبت لكم اليوم هادشي كله كديروا. هذا هو بيض اللبويه، كتعرفوا بيض اللبويه؟ كيعيطوا لي عافاك الحاجة ديري لينا بيض اللبويه، جيبي لينا بيض اللبويه. راه كتصلوا بيا، راني حطيته لكم في التيك توك وحطيته لكم في قناتي على اليوتيوب اللي هي قناة بن منصور باب الخير، علاجية وكتشافي وكتداوي وكل ما هي حاجة. تتعرفوا الحربة، الحربة كيقولوا لها الحربة، حنا كنقولوا ليها اللبويه. هذا بيض اللبويه، راه كيضلوا يعيطوا ليا عافاك الحاجة جيبي لينا بيض اللبويه، بيض اللبويه. وراه انا المشاهدين ديالي دابا هي اللبويه عاد كتبيض فهاد الوقيته، دابا عاد تتبيض. هذا راه بيض جديد وبيض زوين وبيض يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام، والحر وال vrai. ما تسمحوش ليا دنيا ولا اخيرة المشاهدين ديالي، لما هذا بيض اللبويه الحر ال vrai، هذا راه الا تبخرتو به كتبقى كي ولداتك امك. هذا الا بخرتي به راه كيسهل عليك ربي ويجيب لك التيسير باذن الله. هذا الا تبخرتي به راه كيحيد لك العكوسات، هذا الا بخرتي به كيحيد لك الطاقة السلبية من الدار، هذا الا بخرتي به كيحيد لك الوسواس القهري، هذا الا بخرتي به كيحيد المرض والتماريض، هذا الا بخرتي به كيحيد التابعة والتابعون، وكيحيد العين، وكيحيد الناس اللي غير تابعينك، تابعينك دار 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 دار. راه بيض اللبويه ما تبخلوش عليه، واللي بغاة توصيل بالمجان داخل الوطن وخارج الوطن، اللي بغاة التوصيل بالمجان. انا راه كندير التوصيل، اللي بغاة شي حاجة راه هما كيخصكم سبعة البيضات. ولا لقيتو هاد البيض عند شي حد، ولا لقيتو هاد البيض vrai طبيعي، تعالوا عندي انا نعطيه لكم فابور. وراه بيض صحراوي ديال الصحراء المغربية ديالنا، هاد البيض هذا. شتي المشاهدين ديالي، ربي يحفظكم وربي يسهل عليكم وربي يشافيكم ليا وربي يطول ليا لكم العمر ويطول عمر والديكم يا ربي. اللي مريض ليه والديه الله يشافيه ويعافيه، واللي ماتوا الله يرحمهم ويوسع عليهم، واللي باقين بخير وعلى خير الله يعطيهم صحتهم وضوء عينيهم. تابعوني المشاهدين ديالي وديروا لي التعاليق زوينين، وديروا لي ما تبخلوش عليا، ما تبخلوش ما تبخلوش ما تبخلوش ما تبخلوش. ايوا ها انتم المشاهدين ديالي، هيا هيا هذه هي اللبويه، بيض اللبويه العزبة. كتعرفوا بيض اللبويه العزبة، بيض اللبويه اللي بغى شي حاجة توصيل بالمجان. التليفون تاعي 06 66 36 90 69. انا ساكنة في مدينة اكادير، اللي بغى شي حاجة. يجي عندنا في مدينة انزكان، عندنا المحل زنقة هواره قرب بسطرية حكيم. الناس ديال اكادير والناس اللي تيجيو من الدار البيضاء ومن شي بلاد وبغا يجيو عندنا يتصلوا بينا ونوريو ليهم، نعطيهم les glaçures ان شاء الله يجيو عندنا. ومرحبا بكم وتبارك الله عليكم وما شاء الله عليكم، وربي يحفظكم وربي يسهل عليكم المشاهدين ديالي. راه عندنا في المحل ديالنا كنبيعوها وحطيناها و vraie وحقيقيه. ربي يحفظكم، ربي يسهل عليكم، ومرحبا بكم عندي. ودخلوا معايا وتبوناو معايا وبارطاجيو المشاهدين ديالي، انا مزوقه فيكم الى ما بارطاجيو هاد الوصفة، بارطاجيوها مع الناس، بارطاجيوها مع الناس. راه ما كاين، راه كاين الناس اللي محتاج ليها راه ما لقاها. البنت الا ما مزوجه دير 7، الولد الا ما يمسرش ليه الله يبخر ب7، المراة الا كتبيع وتشري وما عندهاش دير 7، نقافه، طباخه، خدامه، تاجيره، بائعه، شاريه، متجوله، اي حاجة عندك حانوت، عندك محل تجارة، عندك كل شيء. بيض اللبويه، بخر بيض اللبويه، راه بيض اللبويه زين، راه بيض اللبويه زوين باذن الله. وتوكل على الله ولا اله الا الله محمد رسول الله. المشاهدين ديالي ها هو، ها هو باش تعرفوه الا شريتوهم شي بلاصة ولا شي. ها هو انتم المشاهدين ديالي، تبارك الله عليكم وما شاء الله عليكم، وربي يحفظكم وربي يسهل عليكم.